السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنركب في الانترا 2012 خليجي. هركب فيها بازوكا سيمفوني 1500 واط وجيم سيمفوني 300 واط. احنا كده بنفك الكاسيت اهو. دي خليجي جايب شاشة فوق الكاسيت بالفريم بتاعها اهو. معظم الخليجي بينزل بشاشة فوق الكاسيت. طبعا هم اللي عاملين طبعا الكلام دوت. العربية مبتنزلش كده، بس طبعا الشاشة أشيك من الشاشة دي، لأن الشاشة بتبقى عالية لفوق منظرها مش لطيف يعني. الشاشة مكان الكاسيت أشيك، تبقى ماشية مع الطابلو. كده احنا بنفك الكاسيت. وانا بفك الكاسيت لقيت الساعة بتاعت الطابلو رمينها ورا الكاسيت، ورا الفريم، وحاطين الفريم بالشاشة فوق الكاسيت على طول. المهم ده ارسي ناكاماتشي 5 متر، والارض اللي هيركبه ارسي وارضي، لان طبعا الكاسيت مفيهوش ارسي زي ما قلنا قبل كده. والكهرباء سلك حجازي 2 ملي او 3 ملي. كده احنا ركبنا العرضية اهو. خدنا من سلوك السماعات الواصلة بتاعت الصوت، والكهرباء بتاعت الباور انتنا خدناها مع الكونتاك، والسلك معدي من تحت اهو زي ما انتم شايفين. طبعا احنا ما بنقفلش غير لما نجرب، عشان لو في حاجة فيها عيب، حاجة بايظة، نعرف نغيرها قبل ما نقفل اهو. طبعا هنركب الكاسيت، نركب الفيش. هما فيشتين، فيشة كهرباء وفيشة صوت، والاريال من الاريال بيد ارض برضو. ونقعد الكاسيت، نحط الكاسيت مكانه وما نقفلش لغاية ما نجرب. لقينا الصوت تمام، نقفل الكاسيت زي ما كان اهو. طبعا الشاشة ليها سلوك كتير، فعكستني شوية. انا بركب الشاشة مكانها. ده الجيم 300 واط سيمفوني. وصلنا الكهرباء اهو، والارضي، وده الارسي نركبه في الان. وادي البازوكا السيمفوني 1500 واط اهي. بازوكا سيمفوني 1500 واط اهي، باينة اهي. زي ما انتم شايفين اهو. كده احنا لقينا الصوت تمام. نقفل بقى الكاسيت مكانه، ونقفل الفبر تمام. ده الفبرية بتاعت الجنب التاني اهو، نقفلها. ودي الشاشة اهي مع الكاسيت. بس طبعا انا ساعات بغير الشاشة دي، بركب لها شاشة طابلو تكون اسهل واسرع من كده، لان الشاشة دي بتبقى بطيئة. اللي جاية من العربية دي بتبقى بطيئة اهو. كده انا بقفل اهو، ونقفل الكاسيت مكانه، ورجعنا الفبر مكانه اهو. تمام. الفبرية في الجنب حد كان فككها قبل كده، ما كانتش راضية تركب من الجنب هناك تحت اهو.
هنبتدي بعد كده ان شاء الله نسمع الصوت.